نعود ونلتقي من جديد أصدقائي في درس مشابه لفكرة تم شرحها في الدروس الماضية القليلة. الموضوع خاص بالتعليق. لنفترض لدينا هذا الجدول ونريد أن نضيف له تعليق موجود في خلية C2 والخلية A3 نريد أن نضيف لها التعليق أو النص الموجود في C3. لنفترض هذا الجدول ضخم عبارة عن أسماء الموظفين، وهنا هذا الجدول هو تصنيفهم أو الأقسام التي يعملون فيها، ونريد أن نضيف التعليق هنا. كيف تتم هذه المهمة؟ عن طريق هذه الأسطر البسيطة. لنشرح هذه الأسطر. السطر الأول ليتجاوز الأخطاء إن وجدت. السطر الثاني هو عبارة عن أنه يأخذ عدد البيانات المكتوبة. السطر التالي هو عبارة عن الحلقة التي تقول إنني سوف أبدأ من السطر الثاني إلى العدد الذي استنتج، وأقوم بمسح التعليقات الموجودة. فإذا في هذه الحالة عندما يمسح التعليقات نبدأ من جديد. تنتهي هذه الحلقة الأولى، يوجد حلقة ثانية التي تقول إنني سوف أبدأ من السطر الثاني إلى آخر بيان موجود في هذا العمود. تبدأ عملية إدخال أو إدراج تعليق. هنا يتم إدراج التعليق وربطه بنص. أما في المرحلة الثانية هو أن نقوم بعملية إضافة نص لهذا التعليق. فإذا النص الذي نحن نريده هو ما هو موجود في الخلية C المتوافقة مع السطر الذي نحن نعمل فيه. البرمجية بسيطة. لنلاحظ الملف التجريبي مع برمجة الفيجوال بيزك. نلاحظ هنا أننا عندما نوقف يتم مسح التعليقات، ثم يتم إضافة التعليق الذي نحن نعمل عليه. انتهت البرمجة. أرجو أن تكون هذه المعلومات مفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.